سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركون ناي channel بيتسب ببزلخمو سلامكم بزح ترف يبللي انكو عدما ناو channel بسلام مزاهم نايلو معنتي فيديو زخون كعني كم تلمود علتاوي شرفي بسألي معداقا ويكعا بحوالا كندين هو نزل حاضرنا كرينا اسكع فيديو تتعامل نغتكتاتلو بأخورتي عدم نو channel حدش تزخونكم سابسكرايب نبرازهنكم كعا لايك شير ناقوركم نختبرتها تعني بتحتنا يلاو كبرات حواتي لايك شير نتقور لي كعا كابلبي إنا مسكم كيا مباركة سزينا ولكو لما عنتي قنبت 20 شوعتن ويكعا مي 4 زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب أميريت درهم كويت سعود عرب ريال أومان ريال جوردان بحرين جبسي إجبتشن باوند يمن وزت زبالة كرينا سناي مكتتال بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار حدا ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 230 حدين قرشن 00 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 13 شحن حدا 200 يمزلو دولار بنا زهاي بانكي 230 كلتن قرشن 0 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 13 شحن كلتا 200 شدشتان يمز أسعمنا نريو يورو يتخون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 248 قرشن 24 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 14 شحن 224 يمزلو يورو بناي النات بانكي 250 قرشن 14 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 15 شحن 14 قرشن بتشا يمزلو يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت 280 قرشن 21 سنتيمن كشرف كيلو 100 يورو 18 شحن 21 قرشي بتشا يخون له كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي سويس فرانك حدا ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 255 قرشن 44 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 15 شحن 544 قرشن يمزلو ناي سويسرلاند فرانك بناي وقاقن بانكي 261 قرشن 24 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 124 قرشن يمزلو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 293 قرشن 11 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 311 قرشن يمزلو قصيلنا نريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 93 قرشن 22 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9322 قرشن يمزلو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 96 قرشن 10 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9610 بتشاي يمزلو كندا دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت 214 قرشن نطوي 83 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 11483 قرش بتشاي يمزلو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 82 قرشن 84 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8284 قرشن يمزلو أستراليا دولار بناي النات بانكي 85 قرشن نطوي 80 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8580 يمزلو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 200 قرشن 01 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 300 حدن يمزلو قصيلنا نريو ناي تشاينا يوهان حدا ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 10 قرشن نطوي 85 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوهان شحن 85 قرشن يمزلو تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 10 قرشن 36 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوهان شحن 836 قرشن يمزلو تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت 21 قرشن 9 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشن 109
يخون له بمقطع نريو ناي إنجليز باوند سترلينج حدا ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 273 قرشن 66 سنتيمن كشرف كله 100 باوند سترلينج 17366 قرشن يمزلو باوند بناي وقا جنب بانكي 279 قرشن 15 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 17915 قرشن يمزلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت 313 قرشن ناد 65 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 21335 قرشن يمزلو اسكاب حزي كريز أنا حنا ناي أوروب هاجرات يمثل نيرو قصيلا نريوها ناي عرب هاجرات يكون كم ناي عرب هاجر أقدمنا نريو إتابع عالمنا أو قدامي درجة تسريعة تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكون قدمنا من ناي كويت دينار مسكرنا لايك شر مقباركم أرقاقزم لايك شر قورلي مارتي كبرات حواتي حدا ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 514 قرشن ندوي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 514 يمزلو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم حدا ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 35 قرشن 65 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 35 قرشن يمزلو ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرشن 7 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 36 7 قرشن يمزلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت 4 قرشن 9 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 4 9 قرشن يمزلو قصيلنا نريو ناي سعود عرب ريال حدا ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرشن 9 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعود عرب ريال 9 قرشن يمزلو ناي سعود عرب ريال بناي أمهارا بانكي 36 قرشن 14 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعود عرب ريال 36 شحن 14 قرشن يمزلو ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت 4 قرشن 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعود عرب ريال 4 شحن 10 قرشن يمزلو مالتيو دق مدان كمامي نسخن كندي حاولكم بتخكل كيقنسكم كيوسوكم دمو رئيسكم كومنت تصحفوا كم تكون لجزازلو نسخاتكم حالريتا توههو مالتيو ببزحنا بشرشارو حدث لذي هنا كندزي أبزي بوتا بخندزي حاولنا لكن كومنت تصحفوا مالتيو قصيلنا نريو ناي أومان ريال حدا ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت 410 قرشن 24 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 4 شحن 24 قرشن يمزلو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار حدا ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 222 قرشن 12 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 22 شحن 213 قرشن يمزلو أسعبنا نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 410 قرشن 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 4 شحن 7 يمزلو أسعبنا نريو ناي تركي ليري حدا ناي تركي ليري بناي إثيوبيا بلاك ماركت 4 قرشن 01 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تركي ليري 400 حدا بتشا يمزلو قصيلا نريو ناي جبزي إيجيبتشن باوند حدا ناي جبزي إيجيبتشن باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت 3 قرشن 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جبز باوند 310 يمزلو أسعبنا نريو ناي يمن ريال حدا ناي يمن ريال 0.3 سنتيم كشرف كلو 100 ناي يمن ريال ببلاك ماركت 3 قرش بتشا يمزلو كبرات حواتي لو معنتي قنبات 27 ويكعا ماي 4 كمزي كحوال وعلو أمنا إثيوبيا بلاك ماركت ويب سايت زرخونايو كمزي مثل نيرو كم أول ناقل بانكتات عبد الرقص أنزا أمدو كمزي كشرف ويكعا كجزء وعيلان على نسعة المعرض كبرات حواتي نسخن كني أوروب هجرات يكون نعرب هجرات كندي تشرفوا واللهم نزل لهم حسب رأيتكم أكومنت صحفوا لي معرض دقع بيت وي معري أنا نسخت حول ديخل نتولني أنا أي حولن أنا بتي ناي بانكتات عبد الرقص أنزا أمطرنا ناي بلاك ماركت
زأمتوا عبد الرجزهم نعاقتكم حوالي حيز مزنبر نعاقتكم حوالي نوهاو زأكل الأمر أنا أي حولة ما لتشي لك عبيد ويا معري أنا فيديو إذا أتمثل نيران اسك عبيد فتأمن استخدمت لكمني كاولبنا مسكن قيا لايك شير سبسكرايب وجربوا ميديو سعو سسنا يبدأ ميزفتكم باي باي.